السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا قد تكلمنا في الفيديو السابق عن الأعراض والآثار الخطيرة على الصحة التي قد يسببها الشخير الانسدادي وانقطاع النفس أثناء النوم، واليوم سنتكلم كما وعدناكم عن طرق كشف هذا المرض وبشكل سهل ومختصر إن شاء الله، لكن بعد الفاصل فابقوا معنا. إذا كنت تشك عن طريق الأعراض التي ذكرناها في الفيديو السابق وفي الفاصل قبل قليل بأنك تعاني من الشخير الانسدادي وانقطاع التنفس أثناء النوم، فعليك بأسرع وقت ممكن الذهاب للطبيب المختص في هذا المجال، الذي عادة ما يكون طبيب باطنية أو قلب أو أعصاب أو أنف وأذن وحنجرة. سيستخدم هذا الطبيب أسئلة واستبيانات محددة لتوضيح الحالة الصحية بما في ذلك حجم الجسم ووزنه وأيضا محاولة معرفة ما إذا كان لديك اضطرابات في الجهاز التنفسي العلوي، وهل الأعراض التي ستذكرها مناسبة لهذا المرض أم لا. وأكيد سيقوم بسؤال شريكك في النوم عما إذا كنت تعاني من الشخير، وهل التنفس يتوقف عندك أثناء ذلك أم لا. إذا انطبقت عليك الأعراض سيقوم الطبيب عندها بفحص حالة الأذن والأنف والحنجرة لتحديد ما إذا كان لديك أورام أو تغيرات أخرى أيضا في أجهزة التنفس العلوية والتي ذكرناها في الفيديو السابق. وفي بعض الحالات قد يستوجب أيضا إجراء المزيد من الفحوصات مثل فحص شكل وتركيب الفم والوجه والفكين لمعرفة ما إذا هناك خلل في تركيبها يؤدي إلى الشخير الانسدادي أم لا. أيضا قد يستوجب حسب الحالة إجراء فحوصات التصوير للجيوب الأنفية وفحص الحنجرة والقصبة الهوائية عن طريق المنظار لكسب معلومات قد تكشف عن سبب الشخير الانسدادي وتوقف التنفس أثناء النوم. وإذا شك الطبيب المختص بأنك تعاني من ذلك فسيقوم بإجراء مرحلة الكشف التي بعدها، وهي إرسالك إلى مركز طب النوم الذي سيتم فيه إنشاء بروتوكولات دقيقة لتقييم جودة النوم عن طريق قضاء ليلة أو ليلتين تحت مراقبة أطباء النوم الذين يقومون بتسجيل وتقييم بيانات القياسات المختلفة مثل موجات الدماغ ونبضات القلب وحركات العينين وحركات التنفس ومقدار الضوضاء الصادرة بسبب الشخير، وما إذا كان يعاني الشخص المعني من ضغط الدم واضطرابات نبض القلب، وهل هناك هبوط متكرر لقيمة تشبع الأكسجين أثناء الشخير أو اضطراب في البيانات الأخرى، وذلك كله يتم قياسه بشكل مستمر أثناء النوم. أيضا يتم في مركز طب النوم قياس مراحل النوم الفردية والتعرف على الاضطرابات التي تحدث فيها، وما إذا كان الشخص المعني بإمكانه الدخول في مرحلة النوم العميق لمدة كافية أم لا. أيضا يتم القياس بشكل دقيق لعدد مرات توقف التنفس ومدتها أثناء كل ساعة نوم، وكل ذلك يساعد فيما بعد بتقييم الحالة بدقة وباختيار وتطوير العلاج المناسب حسب النتيجة وشدة الحالة. أما إذا كانت الحالة المادية مثلا لا تسمح بقضاء ليلة أو ليلتين في مركز طب النوم أو لا يوجد رغبة في عمل ذلك مباشرة، ففي هذه الحالة يوجد جهاز يسمى جهاز تحري النوم الدقيق، ويتوفر عند بعض الأطباء خاصة أطباء الرئة، ويتوفر أيضا في مركز طب النوم ويتم استعارته لمدة ليلة أو ليلتين. وهذا الجهاز يشبه من حيث شكله وحجمه جهاز تخطيط القلب الصغير، ويتم لبسه أثناء النوم وباستطاعته القيام بتحري حالة نوم الشخص المعني عن طريق تسجيل بيانات قياسية معينة مشابهة لتلك التي تقاس في مركز طب النوم، مثل تشبع الأكسجين ونبضات القلب وكم مرة استيقظ المريض أثناء النوم، وأيضا الرصد والعدد الدقيق لكل مرة ولكل مدة يتوقف فيها التنفس أثناء النوم. ومن ثم يتم إرجاع الجهاز هذا في اليوم الثاني للطبيب المختص الذي يقوم بتحليل النتيجة وتقييم خطر الإصابة بانقطاع النفس النومي، وما إذا كان لابد من زيارة مركز طب النوم لقضاء ليلة
أو ليلتين، لأن الأجهزة التي تستخدم هناك على كل حال أفضل وأدق بشكل كبير من هذه الأجهزة الصغيرة. وفي مركز طب النوم أيضا يتم اختيار العلاج المناسب، وهذا موضوع آخر. وفي الأخير أردت أن أنوه إلى أن التشخيص والعلاج في أقرب وقت ممكن أمر بالغ الأهمية لتقليل مخاطر أمراض القلب والأوعية الدموية، مثل ارتفاع ضغط الدم وفشل القلب والسكتة الدماغية والنوبات القلبية، وأيضا للوقاية من الأمراض الثانوية المحتملة الأخرى مثل مرض السكري من النوع الثاني، ناهيك عن الآثار السلبية الهائلة للإرهاق السريع والنعاس أثناء النهار على نوعية الحياة وتسببها أيضا بالاكتئاب. ونقطة أخيرة مهمة هي أنه غالبا ما يعاني الزوج أو الزوجة فهم ليلة بعد ليلة يشعرون بالقلق، خصوصا عندما يلهث شريكهم في النوم من أجل الهواء، ولا يستطيعون النوم بشكل جيد بسبب الشخير العالي، وقد يغادرون في بعض الأحيان فراش الزوجية ليلة بعد ليلة، وهذا بحد ذاته إجهاد كبير للعلاقة الزوجية. أما بالنسبة لعلاج هذا المرض فسنتحدث عنه في الفيديو القادم بالتفصيل إن شاء الله. أستودعكم الله وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم، ولا تنسوا الاشتراك بقناتي على اليوتيوب وضغط علامة الإعجاب لنستمر وليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.